فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا إيه مثلا. إيه يعني المثل اللي إيه؟ الحق سبحانه وتعالى جعل للمؤمن ابتلاءات، والابتلاء يجب أن يفهم على أنه امتحان. ابتليت الشيء يعني إيه؟ جبت حتة الذهب عايز أشوفها كويسة ولا مغشوشة، أقوم أبتليها بالنار، تيجي على النار علشان أشوف هي إيه، مغشوشة ولا مش مغشوشة. إذن فالابتلاءات التي تأتي من الحق سبحانه وتعالى يريد أن يميز الله بها الخبيث من الطيب، وهو يعلم، هو يعلم من الخبيث ومن الطيب، إنما عايز علم بشهادتك أنت، لأنه لو قال بعلمه فيك يمكن تقول له لا ده أنت لو كنت ابتلتني كنت نجحت، يقول لك هنبتليك صح عشان أنت اللي تبقى إيه، اللي تبقى أنت إيه، اللي أنت تحكم. ولذلك ساعة ما تسمع وليعلم الذين في قلوبهم مرض تقولوا أولو لم يفعل معهم ذلك ما كان علم المرض، يقول له لا هو يعلمه، إنما يمكن علمه ما يقومش حجة عليك، إنما لما تعملها أنت نقول أنت بنفسك. يبقى شهادة على مين؟ شهادة على إيه؟ على نفسك. يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. المفروض كده انك لما تقول كثير كان يقابله ايه؟ كان يقابله قليل. انما قال لك الكثير قد يقابله القليل، والكثير ايضا قد يقابله الكثير. تقوم تقول لي زي ما يقولوا كده، كانوا زمان يقولوا لنا ان مكتوب على باب البغاز اللي داخل مصر يا داخل مصر منك كتير، يا داخل مصر ايه؟ منك كثير. يعني ان كنت راجل طيب هتلاقي هنا بيئه طيبه، وان كنت مش عارف ايه عايز تروح على شارع الهرم تقدر تروح شارع الهرم، يا داخل مصر منك ايه؟ فمره تقول ان الكميه دي كتيره وبرضه الكميه الثانيه ايه؟ برضه كتيره ايضا. اذا انت تنظر الى العدد في ذاته لا الى العدد في مقابله. فان نظرت الى العدد في ذاته تقول هنا ايه؟ قليل وهنا، وإن نظرت إلى الكثرة هنا والكثرة تقول برضه دول كتير ودول إيه؟ ودول إيه؟ كتير. يضل به كثيرا إيه؟ طيب إذا كان الله هو الذي يضل، يجي واحد سطحي يقول لك طب ما دام ربنا هو اللي بيضل يبقى ذنبه إيه الذي يضل؟ طب هو لما يعوز ربنا يضل حد هيقدر عليه؟ ما هو يضل. قول له إيه؟ افهم كويس، وما يضل به إلا الفاسقين. يبقى الفسق منهم اولا وبعدين ربنا يضلهم ثانيا. يضلهم يعني ايه؟ يعني ما ياخدهمش من الفسق قهرا عنهم، يسيبهم زي ما هم مش عايزين يفسقوا خلاص، ما ياخدهمش من الفسق قهرا ايه؟ فحين لا ياخذهم من الفسق قهرا عنهم وهو قادر ان يفعل ذلك يبقى معناها ايه؟ ان هو اضلهم. لان احنا قلنا القضيه ان الله اغنى الشركاء إيه؟ عن الشرك. ولذلك يجب ان تفهم ان الحق سبحانه وتعالى بالنسبه لخلقه كلهم سوا زي ما قلنا، لانه رب للجميع ولا لا؟ رب، ولكنه ليس الها للجميع. اله للمين؟ للي هيعبده، مش كده ولا لا؟ اله للي هيعبده، لكن هو رب للجميع. طيب وهل عدم عبادته من بعض الناس منع عنهم سيال الربوبية؟ ما منعش سيال الربوبية، برضه قال للشمس اطلعي على المؤمن والايه؟ ويا أرض استجيبي بأسبابك للمؤمن ولإيه؟ وكل سبب من الأسباب يحسنه الكافر ياخده ولا يحسنش المؤمن يبقى ما ياخدوش. يبقى ده اسمه عطاء مين؟ عطاء الربوبية. لأن أحدا لم يستدع نفسه إلى الوجود. ما فيش واحد اقتحم على ربنا وجوده ودخل عليه كده بحيث ربنا يقول له لا ده أنا مش مسؤول عنك، أنا ما جبتكش، هو اللي جابه إلى الوجود. وما دام جابه إلى الوجود لازم يعمل إيه؟ لازم يخلي الأسباب تستجيب له، وبعد ذلك يعلن منهجا لاختياره، يقول لك افعل ولا تفعل.
فمن آمن به إلها ياخد عطاء ربوبيته وياخد عطاء ألوهيته. إلهيته تفعل ولا إيه؟ واللي كافر به ياخد عطاء إيه؟ ربوبية بس. قول له ما دام خدت عطاء الربوبية بقى أنت أنا مش همنعك عنه، إنما بعدين حين تأتي في الآخرة يبقى مالكش عندي إيه؟ مالكش عندي حاجة. ليه؟ لأنك لم تعمل إلا للأسباب والمسببات. هل عملت لي؟ ما عملتش ليه. والإنسان إنما يطلب أجره ممن عمل له. أنت ما عملتش ليه، أنا أمرتك أوامر، أنا أعطيتك خير فخدت الخير خلاص، وبعدين أمرتك أوامر إنك تؤمن بي وتتبعني، ما سمعتنيش وسمعت هواك. ما دام أنت عملت لهواك خد أجرك من هواك. ولذلك هيقول أن الكفار سيفاجؤون بوجود الله في الآخرة. اللي كانوا مكذبون به مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم إيه؟ كسراب بقيعة. سراب بقيعة يعني بحتة صحراء كده. انتوا عارفين السراب؟ يحسبه الظمآن ماء. شوف بقى لما الظمآن يحسبه مية بقى. حتى إذا جاءه لم يجده شيئا. يا ريته بس كده ما وجدوش، إنما وجد الله عنده. فوجئ بوجود الله، ما كانش في باله. خلاص يقول له أنت عايز مني إيه؟ مش عايز أديك حاجة، لأن أنت أنا ما كنتش في بالك وأنت تعمل. كانت في بالك الدنيا وأسبابها والربوبية، ودي أنت خدت، ودي أنت إيه؟ خدت كل حاجة. ما أضعناش ما أحسنت من عمل. أحسنت خدت انتهى. ووجد الله عنده فوفاه إيه؟ فوفاه حسابه. وبعدين بيضرب مثل تاني: أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف. شوف بقى الرماد لما الريح تجد إيه؟ أعمالهم اللي هي التي يظن الأحمق، يقول لك يا سلام بقى الذي اخترع الميكروب واللي اخترع الدواء الفلاني واللي عمل كذا عشان الإنسانية واللي اخترع أشياء مش عارف إيه، دول هم من نقول له ايوه، لان الانسان ياخذ اجره ممن عمل له. فهل كان في بالهم الله ام في بالهم الانسانيه والعالم والمجد والعظمه والجاه؟ مش كده؟ خدوها ولا ما خدوهاش؟ مش خدوه ايه؟ وعملوا لهم نص تذكاري وعملوا لهم كتب وعملوا لهم ذكرى وعملوا لهم ميداليات ذهبيه وميداليات فضيه. الذين عملت لهم اعطوا. خلاص. ولذلك يقول الرسول ان ربنا هيقول انك عملت ليقال وقد قيل. انتهت المساله. يبقى مالكش عندي ايه؟ مالكش عندي حاجه. يبقى اذا ساعه تسمع يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به الا المين؟ لا تقل ان الله افتات عليهم بان اضلهم، انما اضل من؟ اضل من فسق. ومعنى فسق برضه ماخوذه من الرطب. انتوا عارفين البلحة بيمر عليها شوية طلع وبعدين يسموه ايه؟ بصر، وبعدين يسموه رطب، وبعدين يسموه تمر. الرطب بقى دي اللي القشرة تقب عن البلحة تروح مالتها انت كده، اسمها ايه؟ ساعة ما يشوفوا ان البلحة ابتدأت تبان من القشرة بتاعتها دي، يقول فسقت الرطبة. فسقت يعني ايه؟ يعني ايه؟ خرجت من الايه؟ من القشر. حتى ربنا جاب الاصطلاحات الشرعيه والدينيه من جنس ما كان عند مين؟ من جنس ما كان عند العرب، فسموه فاسق. فاسق يعني ايه؟ خرج من اطار التكليف كما خرجت الرطبه من ايه؟ من قشرتها. يبقى هو فسق اولا فاضله الله ايه؟ فاضله الله ثانيا. اذا فيجب ان نفهم ان الحق سبحانه وتعالى حين خلق الانسان مسيرا في بعض الاشياء خلقه مختارا فيما كلفه فيه. وما دام خلقه مختار فيما كلفه فيه، لان التكليف دائما افعل ومقابلها لا تفعل. بالله عليك لو قلت لخادمك افعل كذا، اليس من العقل الواجب ان تفهم انه يقدر ان لا يفعل؟ تبقى لو انه كان على طريقة انه لا يفعل ما كنتش تقول له
طب والامر الثاني وعلى طريقه انه ايه؟ ما كنتش تقول له لا تفعل. يبقى اذا قول الله في كذا افعله وفي كذا لا تفعله حين يخاطب بالامر يبقى خلقه مستعد لانه ما يجيبوش، وحين خلق وحين كلفه بالنهي يبقى خلقه مستعد انه ما ايه؟ يبقى اذا هو صالح للفعل وللايه؟ وللترك. يبقى ميزان المنهج ان يرجح بديلا عن بديل خاضعا فيه لامر مين؟ لامر الله. فالذي ينسجم مع التكليف ويؤمن بالله ويأخذ التكليف عنه يعطيه ايه؟ يعطيه المعونة. والذي يتأبى على الله ربنا بقى ما يقولوش زي ما قلنا، يقول له في ايه؟ في داهية. بل انا همهد لك كمان في الضلال، زي ما قلنا ختم الله على ايه؟ على قلوبهم لانهم اغنى الشركاء عن مين؟ عن الشرك. يبقى اذا ان الله لا يستحي ان يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فاما الذين امنوا فيعلمون انه الحق من ربهم يستقبلون كل شيء عن الله برصيد الايمان بالله. وما دام برصيد الايمان بالله يقول والله اللي فهمته واللي ما فهمتوش لله حكمه قد افهمها فيما بعد، وقد تكون الحكمه في ان لا افهمها حتى يصدق علي انني امنت بالغيب لمجرد صدور الغيب عن من؟ لمجرد صدور الغيب عن الله. والذين كفروا يعملوا ايه؟ يقولون ماذا اراد الله بايه؟ يروحوا ردين الكلام على الله. يضل به ايه؟ كثيرا ويهدي به وما يضل به الا الايه؟ الا الفاسقين. من هم الفاسقون اذا؟ مش قالوا هيضل به الا الفاسقين؟ هيضل، ويضل مين؟ يضل الفاسقين الذين ينقضون ايه؟ عهد الله. اول حاجه في الفسق ان تنقض عهدا اخذ عليك، مش كده؟ الذين ينقضون ايه؟ عهد الله. اول حاجه عهد الله اللي هو ايه؟ ما هو العهد؟ العهد هو الميثاق المؤكد بنية الوفاء له. ادي العهد. طب والعهد ده كان امتى؟ قال لك حين يخلق الله لك عقلا تميز به في امور دنياك ما يضرك وما ينفعك، كان يجب ان توجه ذلك العقل في قمة ما وصلتك النعمة منه. انا قلت مرة هب انك في صحراء ونصبت الخيمة وبعد ذلك نمت وانت محدش معك، ثم فوجئت صباحا بمائدة عليها اطايب الطعام للافطار وقعدت كده، بالله قبل ان تفطر الا تفكر في من جاء لك بهذا؟ انت ما تعرفش حد هنا، ما تقولش ده جاي منين. كذلك انت في الكون فوجئت بانك مخدوم بنعم، هذه النعم انت ما عملتهاش ولم يدعي واحد مثلك من قبلك انه فعلها. اما كان من الواجب عليك ان تسأل من اين جاءت هذه النعم؟ اذا فالعهد الاول عهد الفطرة في التفكير في النافع. عهد الفطرة في التفكير في النافع. حين لا تفكر في النافع فكأن هذا العهد الفكري العقلي الفطري قد نقضته، وأنت لم تنقضه في أمور حياتك لأنك فكرت فيما ينفعك وفيما إيه؟ لو لم تفكر كان ما فيش مانع، ولذلك أعفى الله المجنون. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا في كل ما نأتي وفي كل ما ندع، وأن يجعلنا من الذين يؤمنون ويعلمون أنه الحق